اهلا اهلا اهلا، لهيب الشوق اضناني وسخسخني وعياني. يا سلام على اشعارك اللي زي المزيكا، مين اللي قال شعرك جميل ده يا فسيحان؟ بشار ابن برد. احنا ما فضلناش غير حاتم يا حاج، ما تكسرش بخاطره. لا انت مش حرامي، انت اللي خدت هدى. هي فين؟ ما جبتهاش معاك ليه؟ عايزين النهارده كده نقرب شويه من عالم عزيزه حلمي ومن دنيتها، ونقرب من روحها، ونقرب من شخصيتها. ويعجبني فيه حسن القوام ولين الكلام وفرط العنب. عنب؟ فرط الأدب؟ هو الأدب بيبقى له فرط ولا العنب اللي بيبقى له فرط يا جاهل؟